كل اللي عليك انك تاخذ معلقه وتحطها هيك. حد ممكن يتخيل انه التمثال اللي ورايا معمول من الشوكولاته؟ انا بدي اقعد يسعد اوقاتكم حبايب القلب من وين ما كنتم بتشوفونا، واهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. طبعا فيديو اليوم راح نزور متحف الشوكولاته، يعني راح نستمتع جدا بهذا الفيديو يا اخوان. الناس اللي بتحب الشوكولاته راح تنبسط كثير، راح تتمنى تزور هذا المكان. مشان هيك يا اخوان قبل لا ابلش الفيديو راح ازور مطعم لحتى نفطر فطار تقليدي، كثير ناس راح يحبوا هذا المطعم. بالاضافه لذلك يا اخوان لو اول مره بتشوفنا لا تنسى الاشتراك بالقناه وتعمل لايك للفيديو وتنشر الفيديو في كل مكان. ليتس جو. طبعا انا حاليا في منطقة يوسف باشا وجينا مشان نفطر، وجينا عند واحد من اشهر المطاعم اللي بتقدم الفطور الشامي او الفطور العربي، خلينا نحكي بشكل عام. اليوم كل الدول العربية بتفطر فول وفلافل وحمص، لهيك جينا عند فلافل غزة لندوق ألذ فول وفلافل في المنطقة. خلينا نجرب ونكمل بعد هيك باقي الفيديو. المطعم يا اخوان موجود فيه اصناف كثير، يعني انت لو جيت وشفت المنيو، طبعا المنيو بيطلع معكم بالشاشة، كثير اصناف موجوده. خلينا نحكي عن اكثر من 5-6 انواع اطباق فول، يعني كمان حمص موجود اكثر من نوع، موجود فتة حمص كمان. كل شيء موجود يعني غير السندوتشات كمان. فانت لو جيت هون مشان تفطر رح تتلخبط، بس لكن يستحق التجربه بكل معنى الكلمه. عم بدي اصحح معلومه يا اخوان، هو اسمه غزه فلافل مش فلافل غزه، يعني مع اني 3 سنين صار لي باكل عنده، بس خلص هو الاسم فلافل غزه. عموما وصل الفطار زي ما بيطلع معكم بالصوره. جبنا حمص وجبنا حمص فول غزه. فول غزه بيجي مع حمص في الغالب او ساده انت حسب ما بدك، بالاضافه كمان لصحن فلافل. راح ندوق يا اخوان ونحكي لكم راينا بكل صراحه، مع اني انا مجربه يعني كثير، ولكن راح نحكي لكم مشان تعرفوا اكثر عن هذا المكان. راح نقول بسم الله ونجرب الفول الغزاوي يا اخوان. بسم الله. مميز جدا في طعمة الفول الغزاوي يا اخوان انه مع الحمص، حمص مع فول بيعمل ميكس رهيب. بالاضافه كمان لزيت الزيتون الاكثر من رائع بصراحه. ما بعرف اذا هو زيت جاي من غزه او زيت تبع تركيا، ولكن طعمه رهيب مع الميكس كامل بصراحه. طبعا وقت الفلافل حاليا، فلافل هذا غزاوي صح بدون اي مجامله يعني. فلافل مع حمص. الساندويتش المفضل بالنسبة لي في غزة كان فلافل مع حمص. معلومة للمتابعين، احنا في غزة مشروع العيلة الأساسي منذ القدم من 30 سنة فاتوا اللي هو مطعم فلافل وفول، من أشهر المطاعم في المنطقة اللي أنا ساكن فيها، اللي هو مطعم العيلة تبعنا واللي حاليا بيشرف عليه عمي. فمشان هيك يعني بميل كثير لهالموضوع، اشتغلنا فيه سنين، فتلاقيني على طول فول فلافل يعني. يا جماعة معلومة يعني، معايا شاب ليبي هسه بعرفكم عليه، كده أول مرة في حياتي ندوق الحمص. أول مرة أعرف إذا ليبيا ما فيها حمص. ما لا أنا كنت ما ناكلش، ما تحبه يعني، بس المستحيل ناكل أي حاجة لونها أبيض. هو ما بياكل أي شيء لونه أبيض، يعني جبنة ألبان أي شيء ما بيذوقه. فهسه لما داقه أول مرة بحياته بيقول لي آكل شيء أبيض، الحمص يعني. خرافي يعني. معلومة إني فاطر، وكمان فاطر قبل شوي. رهيب يعني. بعد ما خلصنا الحمد لله، في كلمة أنا بحكيها دائما في فيديوهاتي، يعني على طول بحكيها، اللي هو يوسف بصراحة غزاوي هذا خرافي. على طول بحكي خرافي يعني. هو اليوم بقول لي في كلمة انت دائما تقولها، هذا الفطور خرافي. بمعنى الكلمة يا اخوان، مش راح نجامل المكان، وما شاء الله يعني عندهم فرع ثاني كمان في منطقة اسانيور، وهذا الفرع في يوسف باشا اكسراي. فانتم في اي وقت موجودين في اسطنبول ممكن تفوتوا لعنده. وبعرف ناس كثير خلال شغلي في السياحة يعني جبتهم لهون وانبسطوا جدا يعني. فانا مش راح احكي كثير عن الموضوع، خلينا نشوف المكان اللي بعده. طبعا من امام مطعم فلافل غزه موجود موقف باصات، بتاخذ باص رقم دي 76، وهذا الباص بوصلك لمحطه اسمها السنكنت. من السنكنت راح تمشي تقريبا ربع ساعه، كيلو ونص
للوصول لمتحف شوكولاتة، او بالاغلب خد تاكسي مشان ما تتغلب كثير. بعد مشي 10 دقائق وصلت لمتحف الشوكولاتة والمدخل وراي مباشرة. الناس اللي تسألني كيفية الوصول انا شرحت كيفية الوصول، وكمان راح احط العنوان بالجوجل ماب بالوصف لحتى تقدر تستخدم جوجل ماب وراح يوصلك. فخلينا نفوت ونشوف كيف الاجواء والشكل من الداخل. طبعا دخلنا واخذنا تذكره، سعر التذكره 50 ليره تركي، وبيعطوك هاي الشوكولاته هديه. بالمناسبه طعم هاي الشوكولاته خرافي، يعني جيت اكثر من مره هون ودائما اركز على هاي الشوكولاته. خلينا نبلش في اول مكان راح نزوره داخل المتحف. طبعا من اللحظة الأولى اللي بتفوت فيها للمتحف راح تشوف على باب المتحف اللي هو برج ايفل، بالإضافة كمان لشلال الشوكولاتة اللي راح نصوره بدقة أعلى بعد شوي. كمان يا إخوان موجود ورايا لوحات زي ما بتطلع معكم، هاي اللوحات معمولة من نوع خاص من الشوكولاتة معروف كتير، احنا كنا نسميه الزلط، بيجي هيك زي الحجارة ورصينها جنب بعض وعاملين لوحة من الشوكولاتة. فاللي تفنن الموجود بهذا المتحف خرافي يا اخوان، وبيستحق الزيارة من اول وهلة او من اول لقطة لهذا المتحف. واللي بيطلع وراي هاي شخصيات معمولة من الشوكولاتة كمان بتمثل اهم المهن التركية، سواء كان بائع السميد، سواء كان الشخص اللي بنظف الاحذية اكرمكم الله، بالاضافة كمان للشخص اللي ببيع الحلوى العثمانية معروفة مشهورة جدا، اكيد لما جيتوا اسطنبول شفتوا شخص ببيع هذا الشيء. فهاي بعض الاماكن الموجودة او بعض الاشياء اللي راح تشوفوها في متحف الشوكولاتة. وفي الغرفة اللي انا فيها حاليا موجود اهم المعالم السياحية في مدينة اسطنبول على شكل شوكولاتة او معمولة من الشوكولاتة، سواء كان برج غلط، سواء كان جامع سلطان احمد، مسجد الايا صوفيا، كمان اللي هو جسر البوسفور، بالاضافة كمان لجامع السليمانية، مسجد اورتاكوي، ما بدي انسى جوامع ثانيه كثير اشياء، بالاضافه كمان لمحطه حيدر باشا تبع القطار. فكتير شغلات راح تشوفوها بهذا المتحف. طبعا انا جيت لهذا المتحف اكثر من مره، ولكن لما انت بتيجي لهذا المتحف راح تذكرني او راح تتذكرني، على قد ما احاول اخلي لك المكان هذا حلو بمعنى الكلمه. لانه يا اخوان انا من نوعيه الناس اللي بحب وبقدر الفن، فانك تعمل شيء من الشوكولاته بحرفيه عاليه بدقه خرافيه، فهذا الشيء بيخليك تنبسط جدا انك تستمتع بهذا المكان وتيجي تشوف كل الاشياء اللي عملوها من الشوكولاته. يعني اللوحه اللي قبل شوي طلعت معكم هاي بحد ذاتها بالنسبه لي صدمه. الاشياء اللي راح تنبسط جدا بوجودها اللي هو شلال الشوكولاته اللي بيطلع وراي. كل اللي عليك انك تاخذ معلقه وتحطها هيك، وبدك تكون حريص جدا انه ما توقع على الارض. بسم الله. ساخن شوي لانه بتعرف شوكولاته سايحه فلازم تكون سخنه، ولكن شوكولاته يا اخوان يعني شو بدي امدح لامدح. الناس اللي بتحب الشوكولاته لحالها تحكي بالكومنت، بدي كومنت خرافيه على هذا الموضوع بالامانه. يعني عشاق ايطاليا ما نسوكوا بهذا المتحف، عملوا لكم برج بيزا المائل، برضه مائل من الشوكولاته بس الشوكولاته البيضاء مش السوداء، مشان هيك لازم تزوروا هذا المكان. حد ممكن يتخيل انه التمثال اللي ورايا معمول من الشوكولاته؟ هذا السلطان عبد المجيد الثاني، هو عبد المجيد واحد بس، فهذا التمثال معمول من الشوكولاته الخالصه يا اخوان. راح تلاقوا في الغرفه اللي بتطلع معكم بالصوره عدد من الشخصيات المهمه في تاريخ تركيا، سواء كان اتاتورك، سواء كان فاطمه ما بعرف شو لها قضيه يعني، كمان في ست باشي، كثير من الشخصيات التركيه المهمه راح تلاقوها بهذه الغرفه، بالاضافه كمان لسفينه وتمثال مشهورين كثير في البلد، فانتم راح تستمتعوا جدا بهاي الغرفه. من اكثر الشخصيات المشهوره جدا في المتاحف التركيه اللي هو ألبرت أينشتاين. طبعا كنا بنعرف أينشتاين لأنه الفيزيائي الألماني الكبير، فمشهور جدا وراح تلاقوه برضه من ضمن الشخصيات المشهورة كثير في هذا المتحف. ومن لا يعرف أهرامات الجيزة يا إخوان، هذا بالنسبة لي من أهم الأشياء الموجودة بالمتحف،
انك تيجي موجود شيء من الحضاره المصريه، فهذا شيء كبير. فراح تستمتع جدا بوجود الثلاث اهرامات بالاضافه للاخ ابو الهول اللي قاعد هون. مجمل المتحف موجود فيه اثار من كل حضارات العالم، خلينا نقول كمان يمكن من اغلب دول العالم، سواء كان امريكا، الصين، اليابان، كمان مصر، خلينا نحكي على اليونان. كثير حضارات موجود لها تماثيل مصنوعه من الشوكولاته بهذا المتحف. ولا ننسى فعاليات مولانا التركية. هاي الفعاليات مشهورة كثير في تركيا منذ الدولة العثمانية لغاية يومنا هذا. موجود بعض الأماكن اللي تقام فيها سنويا هاي الفعاليات. وطبعا في هاي الغرفة راح تشوف واحد من أهم المعالم الدينية في العالم كله، واللي هو المسجد الأقصى، بالإضافة كمان لقبة الصخرة. هذا المكان حاطينه في غرفة لحاله، بالإضافة كمان لأنه كاتبين بعض الشغلات عن المسجد الأقصى وقبة الصخرة. لما تيجي لهون راح تقروها، وبعض الناس ما راح يعجبها الكلام المكتوب. أنا شخصيا لاحظت أنه في أخطاء ما بعرف إذا هي إملائية أو مقصودة، ولكن خلينا نشوف المكان اللي بعده. وطبعا في هذا المكان اللي بيطلع وراي موجود عدد كبير من الشخصيات المهمة في تاريخ الدولة الإسلامية أو الدول بشكل عام، سواء كان صلاح الدين الأيوبي، كمان موجود متخان، موجود سلجوق بيك، اتيلال. كثير شخصيات يعني معروفة على مستوى العالم بأنها كانت أو قامت بحروب وغزوات على مستوى كبير. طبعا موجود وراي واحد من اهم قادة الجيوش الإسلامية على مر التاريخ، واللي هو السلطان محمد الفاتح أو سلطان محمد الثاني. وهذا المكان بيجسد لحظة دخول محمد الفاتح للقسطنطينية أو اسطنبول، خلينا نحكي بالاسم الجديد. موجود وراي مدينة كابادوكيا، واحدة من المدن اللي كثير الناس بتحبها وبتفضلها في تركيا، وكثير ناس نفسها تزور هاي المدينة وكمان تطلع بالمنطاد المشهور جدا بهاي المدينة. فخلال زيارتكم لمتحف الشوكولاتة راح تشوفوا هاي أو هذا المعلم الموجود في مدينة كابادوكيا معمول من الشوكولاتة برضه. بعد ما بتخلصوا هذا الدور من متحف الشوكولاتة راح تفوتوا على مكان ببيع بعض التحف والهدايا، بالإضافة لأنواع شوكولاتة وقهوة مشهورة جدا فيها هذا المصنع المعروف في تركيا وفي أغلب مناطق أوروبا والشرق الأوسط. والغرفة هاي موجودة داخل المتحف، وهي عبارة عن غرفة موجود فيها زي سينما صغيرة بتشرح لك تاريخ بداية هذا المصنع لحتى يومنا هذا. وأكيد راح توصلوا لهذا المكان خلال الجولة، واللي هو كافيه متواضع على الطريقة التقليدية التركية. فانتوا راح تقعدوا بهذا الكافيه تطلبوا اجود انواع القهوه اللي ممكن تذوقوها خلال زيارتكم لتركيا في هذا المكان عن تجربه شخصيه. وطبعا القسم اللي انا فيه حاليا وبيطلع معكم بالشاشه، هذا القسم مخصص للاطفال بشكل كامل، خلينا نقول. يعني الاشكال او الاشياء اللي معموله بهذا المكان حلوه جدا. عاملين اكثر من شيء له علاقه ببعض الحضارات اللي دخلت لتركيا او بعض الاشياء الموجوده في القرى التركيه، بالاضافه كمان لبعض المجسمات افلام الكرتون اللي كنا بنعرفها موجود لها مجسمات بهذا المكان بخص الاطفال، بالاضافه كمان لانواع او اشكال للجاتو والتورته. يعني كثير شغلات موجوده بهذا المكان او القسم اللي بخص الاطفال. وطبعا القسم الاخير في المتحف واللي هو الهدايا يا اخوان، عن جد اشكال الهدايا بتجنن. يعني ممكن تاخذوا هدايا للناس اللي بتحبوها من هذا المكان. اي نعم الاسعار ما بين المتوسط والغالي، ولكن تستاهل بكل صراحه. الترتيب، المنظر تبع العلبه بيخلي الشخص ينبسط جدا حتى لو كانت هديه متواضعه، فلكن يستحق الزيارة. وهذا المكان لازم تشتروا منه هدايا. أنا مش بعمل إعلان يا إخوان، لا والله، بس حبيت الأشكال اللي يعني الترتيب بيطلع معكم بالشاشة. في آخر الجولة موجود حنفية الشوكولاتة، ولا بيعطوك هيك بعبوا لك إياها، تشرب شوكولاتة وبعدك تاكلها نفسها. يعني نفس الشوكولاتة الموجودة بالشلال. أنا بدي أقعد وهي صار. أيوه النمر. الناس اللي بتحب الشوكولاته لو وجدت هون يومها يبقى كله شوكولاته من الاخر. يعني يوسف حبيب،
بالله عليك تقول لهم قديش تعبنا بالتصوير. انا ما راح احكي، انت شو رايك؟ صراحة أنا أول مرة نعرف إن اليوتيوبر يتعب للدرجة هذه، فالفيديو يستحق إنك سبسكرايب ولايك ونشر الفيديو وشير بكل مكان. ايه وفيديو، لأن الفيديو خرافي. بس بالله عليك كم مرة عدت المقدمة؟ بس المقدمة كم مرة عدتها مشان اعمل مقدمة؟ يعني يمكن 15-20 مرة عدت المقدمة. مرة يجي سيارة، مرة عيد، مرة اغلط. فتقديرا للجهود يا اخوان، لايك شير كومنت. يعني مش ساعة بس صراحة، يعني الفيديو مرات 4 أيام 3 أيام يقعد يتعب فيه. خاطر لسه في مونتاج. ايه شفت المونتاج، انا شفت على خير ان شاء الله. وطبعا بعد متحف الشوكولاته على بعد 5 دقائق موجود مول، ممكن خلال زيارتكم لمتحف الشوكولاته تزوروا هذا المول اللي اسمه اكباته. راح احط لكم العنوان بالوصف لحتى تقدروا توصلوا له من خلال الجوجل ماب. موجود فيه عدد من الماركات البسيطه يعني اللي ممكن تتجولوا فيها خلال زيارتكم لمتحف الشوكولاته. طبعا لهون انا بكون وصلت لنهايه الفيديو. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. لا تنسوا مشاركه الفيديو يا اخوان، نشره بكل مكان من خلال الواتس، الفيسبوك، الانستغرام. بالاضافه كمان انكم تعملوا لايك للفيديو وكومنت. واشوفكم الاسبوع الجاي في فيديو جديد. سلام.